انا نديرها فوق هذا، هايديك اللي يطيبوا بها لي كراب. طيب فرانشمون سي طيب هايله. نديرها لهنا هكذا، نديرها ونخليها طيب في غردها. واش يفوق تقبوها شويه بالفرشيطه. هذا معكم هكذا تخلوها طيب في غردها، من بعد نحلو خدوها. هاني قلبتها، شو كيفاش طيب هذيك تاع لي كراب، كيفاش طيب وطيب في غردها. شوفوا شفتوا كيفاش طيب. ها طيب فرانشمون سي خلوها برك طيب في غردها. هذا ما كان خبز طاجين مليح وبسميد وملاخر مليح للصحه، مليح كلش. وحده هاي ديك تحمرت فرانشمون سي شوفوا شحال رقيقه وهايله. شوفوا يا حبابي، هاو ديك الكسره تاعنا كيفاش جات. هاي ليك واش نقول لكم يا حبابي يا خواتاتي. درت لكم فيديو قصير، درت غير خبز طاجين على بالكم، راني وريت لكم هذاك الحوت. سمحوا لي شهيدكم. ودرت شويه عدس. خير وبركه. نقولوا الحمد لله يا ربي، ونقول لكم بقى على خير في وصفه جديده ان شاء الله يا حبابي. ما تنساوش لو جيم. صحه يا حبابي.